مكة حبيبي نور سطع المدينة، من صلى صلاته واتحلى في صفاته، يا بخت اللي في ظله محمد نبينا. نشكر جمعية علماء إسلام باكستان على تقديم الوجبات الغذائية لأهل قطاع غزة في مركز الإيواء بالزيتون، وهذا الشكر إن شاء الله يعم على كل أنحاء باكستان وعلى الأمة الإسلامية. يا بخت اللي في ظله محمد نبينا، بنور هدينا، من مكة حبيبي نور سطع المدينة.